السلام عليكم يابا، مشتاقتلكم يابا، أني أحبكم يابا. اليوم أكلتنا كوارع على الطريقة العراقية. الله، هذا طيب، هذا أموت عليه، أموت عليه، يمه يمه يمه، أموت عليه، هذا أموت عليه. يا يابا. السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم جميعا في قناتي على اليوتيوب. اسمي مريم من العراق. خليني نسويكم intro. السلام عليكم يابا، مشتاقتلكم يابا، أني أحبكم يابا. اليوم أكلتنا كوارع على الطريقة العراقية، واني طبختها. ما اعرف ليش الناس كل شوية دا تحكي تحكي تحكي، يعني الباتشة لما تطبخيها اكثر من 10 مرات بعدين تصير زلاطه يمك. وهاي دائما اني احضر واحط بالفريزر، احط بالفريزر وبعدين اطلع واكل واطبخ من عندها. خلونا ناكل. اليوم عندنا كوارع، وعندي 2 كوش كوشة كوشة كورشية كوشي، ما اعرف شو اسمهم هذول الطوبات مال الرز. خلونا ناكل. اريد اعصر حامض همينة عليهم. اليوم اني حاعصر حامض. اني ما احب اعصر حامض، بس حاعصر حامض، يعني ما عندي مشكلة. شلونكم؟ خلينا ناكل. الله طيبة. وعندي لبن، انا احب اللبن. طيبة طيبة. هذول احط رز ولحم اقطعه بايدي، رز ولحم اقطع. الحشوة ياها رز الحشوة ياها رز ولحم مقطع بإيدي، وأحط بهارات وفلفل أسود وملح، وأحط ثوم. ثوم بس، هذا أحط بالحشوة. الله، هذا طيب، هذا أموت عليه، أموت عليه، يمه يمه يمه، أموت عليه، هذا أموت عليه. يا يابا. يمه يمه، أموت عليه، هذا أموت عليه. يا يابا أحبه. الله، طبختها زين. حطيتها بالجدرية مال الضغط، هيك يسموها هذولا الكوارع، بقر كاوفيت، حطيتهم بالجدرية. يمه يمه، ايش قد احبه. طيبة الباتشة، طيبة طيبة، أنا أحبها للباتشة. نعصر حامض. يا يابا ايش قد طيبة يا يابا. اكو ناس تقول أنا آسفة أعتذر، بعض الناس يقولون غالية، عايشة كلش رخيصة بصراحة الباتشة، فنشتريها كلنا دائما، يعني دائما نسوي وتكون نظيفة. كل شيء يقولون ليش تحطين لبلبي؟ انا احب اللبلبي، اموت على اللبلبي، فاحطه. الله، الباتشا العوصة، الباتشا العوصة، هاي مليون مرة قلتها. الباتشا، باتشا العوصة، الباتشا، باتشا العوصة. طيبة. باتشا العوصة. مامي مامي مامي، يما يما. يا يابش قد هذا اللحم طيب، اموت عليه. ايش قد طيبة. إيه. باتشا العوشة، باتشا العوشة، بس طيبة. أتعب هالقد ما أحبها. أشرب لبن، أنا أحب اللبن. الله طيب اللبن. كناش يقولوا لي يعني هاي المي مالتها حطي بالماعون واحدة وحطي خبز. أجرب إن شاء الله، أجرب. ايش قد طيبة. أنا مش بدي أتعرف ويا الباشا. أنا عشقي وحبي هي الباشا، أموت عليها. ويعجبني أطبخها دائما، أطبخها أنا دائما أشتريها بالشهر مرة وأحضر كل شيء، أحطهم بال Ziploc bag وأخذ ال air. عندي ماكينة مال pressure، يعني تاخذه للهواء، وأحطهم بالفريزر، وشو وقت ما أريد أطلع وآكل. يعني يكون عندي يوم بالأسبوع أو كل أسبوعين يوم واحد أروح أسوي كل شيء، أكون محضرة الورقة مالتي، أروح أسوي كل شيء وأجي وأحضر كل شيء، وهاي يعني أحطهم بالفريزر. أخ طيبة طيبة طيبة. إيش قد طيب المي مالتها. شبعت شبعت بعد ما أقدر آكل. وأحب اللبلبي، أنا أحب اللبلبي. أمي تقول لما كنت صغيرة كنت أسمي بلبلي، كبرت هسه عرفت ألفظه عدل، أسميه لبلبي. ايش تقولها؟ يما يما أريد بلبلي. شبعت، بعد ما اقدر اكل، اكلت هواية هواية. اشكركم متابعة افلامي وتسوون اشتراك و thumbs up و share وكل شيء وتعليقاتكم الحلوة. اشكركم اشكركم من اعماق قلبي. Thank you so much for watching me and I will see you next time. Bye bye.